السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير ومرحبا بكم في فيديو اخر من الكورس ديال جافا سكريبت دوم. في الدرس ان شاء الله غادي نتعلموا كيفاش كنتعاملوا مع الكلاسات عن طريق جافا سكريبت دوم. مزيان، نمشيو للفايل ديال الاش ام ال ديالنا وننشئوا واحد الاتش 1. ننشئوا واحد الاتش 1 هكا كما كتعرفوا، ونعطيوه واحد المجموعه ديال الكلاسات. نعطيو مثلا واحد المجموعه ديال الكلاسات، نعطيو اول كلاس باش غادي نشدوه في الجافا سكريبت اللي هو مثلا التايتل، ونعطيو مثلا الكلاس ا والكلاس بي والكلاس سي والكلاس دي، وغادي نقول ليه مثلا هالو تايتل. نمشيو للجافا سكريبت ديالنا ونشدو التايتل ديالنا بكل سهوله. تايتل يساوي الدوكيمنت، حنا كما تعلمنا دوت كويري سيليكتور. اسميت الكلاس ديالو عباره عن تايتل. حنايا غادي نجيو للسيف، نمشيو نجيو للفريش ونلاحظوا هنا هانتوما هالو تايتل ديالنا، وها هو شديناه بالجافا سكريبت. تخيل معايا انايا عن طريق الجافا سكريبت بغيت نقول ليه جيب ليا كاع الكلاسات اللي كاينين في الداخل ديالك. يعني شنو كنعنيو؟ انني عن طريق الجافا سكريبت بغيت نقول ليه جبد لي هاد الكلاسات كاملين اللي كاينين هنايا كنخدموا الخاصيه التاليه اللي سميتها كلاس ليست. يعني اننا كنمشيو لهنايا كنقولوا ليه السميه ديال الاليمنت اللي شديناه. يعني شديناه دابا بالجافا سكريبت، يعني السميه ديال الاليمنت سميت الفاريبل فين خزناه. اشنو كتقول ليه؟ كتقول ليه دوت كلاس ليست. هنا انت شنو كتقول ليه؟ كتقول ليه جيب ليا كاع كاع الكلاسات اللي في الداخل ديالك. يعني شنو كنعنيو؟ حنا غنمشيو للكونسول ديالنا، غادي نديرو الريفريش. حنايا اش سميت الفاريبل اللي خزنا فيه العنصر ديالنا هو التايتل. غادي نمشيو لهنايا ونقولوا ليه دوت تايتل. ها انتما دوت تايتل، وغنقول ليه عطيني الكلاس ليست. يعني عطيني الليسته ديال الكلاسات اللي في الداخل ديالك. غنضرب انتر، ها انتما هو خرج لي واحد الاري من نوع دوم تاغن ليست، وقال لي باللي عندك 5 د الكلاسات تايتل و ا و بي و سي و دي، وكما كنلاحظوا نفسهم اللي كتبنا هنايا في الفايل ديال الاش ام ال. مزيان، وقال لك ان هذا الكلاس ليست عندها خاصيه اللي هي اللينكد وخاصيه اللي هي الفاليو. الخاصيه اللي سميتها اللينكد هي كتجيب لك العدد ديال الكلاسات اللي عندك في الداخل ديال هذا العنصر هذا اللي قلنا الكلاس ليست دوت لينكد. ها انتم عدد الكلاسات داخل فين؟ داخل العنصر، يعني بكل سهوله داخل العنصر. احنا غادي نمشيو نجربوها دابا. غادي نمشيو لهنايا، غادي نقولوا ليه تاني التايتل اللي هو شنو قلنا هو العنصر ديالنا دوت كلاس ليست. يعني دخل لي الليسته ديال الكلاسات وجيب لي شحال من كلاس عندنا. ها هو قال لك عندك 5 د الكلاسات، وعندك خاصيه واحده اخرى اللي سميتها الفاليو. هذه كتجيب لك العدد، ولكن هذه كتجيب لك القيم ديال الكلاسات ديالك. يعني بحال مشيتي للاش ام ال وشديتي القيم ديال هاد الخاصيه اللي سميتها كلاس وكوبيتيهم ودرتي لهم كولي هنا. يعني كيجيب لك جميع الكلاسات اللي عندك، يعني كيجيب لك جميع القيم ديال الكلاسات. ها انتما غنمشيو لهنايا قلنا فاليو بكل سهوله. هادشي راه ساهل، وهادو عباره عن معلومات معرفيه، يعني ما تخدمهمش بزاف، ولكن خصك تكون عارفهم. ما تعرفش انها تحتاج استنادا على واحد اللينك معين دير واحد الكود معين. فاليو قلنا هنايا كيجيب لك هادو القيم ديال الكلاسات. مزيان، يعني قلنا هادو عباره عن معلومات معرفيه خصك تكون تعرفهم، وخصك تكون تعرف اشنا هي كلاس ليست. دابا غادي ندوزو للحاجه اللي غتخدم بها بزاف اللي هي اللي هي الميثود. دابا غادي ندوزو للميثود. اول ميثود عندنا هنايا قالك هي الاليمنت. انتما باينه من سميتها دوت كلاس ليست. يعني كتقول لي هذا الكلاس ليست تقول لك هو مالها، كتقول لي دوت اد. يعني شنو كنعنيو باد؟ هنايا كتمرر ليه كلاس نيم، يعني السميه ديال الكلاس نيم. وقال لك انك تقدر تمرر شحال من كلاس، يا اما تمرر واحد يا اما تمرر بزاف ديال الكلاسات. انتما كلاس نيم جوج وتبقى غادي تقدر تمرر كلاس او عده كلاسات عن طريق الميثود اللي سميتها اد. هذه اش كتعني؟ زيد هاد الكلاس
في العنصر. هادشي اللي كتعني هاد الخاصيه اللي سميتها اد. مزيان، اجيو دابا نديرو مثال تطبيقي. نمشيو لهنايا، نمشيو للستايل ديالنا ونقولوا ليه عندنا واحد الستايل سميتو ريد، ونقول ليه مثلا الكالر ديالو ريد. مزيان، ونجي لهنايا ونقول ليه عندنا واحد الستايل سميتو بيربل. هاد الان مزيان، ونقول ليه مثلا الكالر ديالو بيربل. ونجيو هنايا ونقول ليه مثلا عندنا واحد الكلاس سميتو بوينتر، ونقول ليه مثلا هنايا كارزر، يعني كلاسات عاديه جدا كارزر بوينتر. اجيو نمسحو دابا هاد ا بي سي دي ما نافعين والو. التايتل غادي نخليو حيتاش هو باش تجينا بالجافا سكريبت. ودابا غادي نجيو نزيدو واحد الكلاس عن طريق الخاصيه اللي سميتها الكلاس ليست، وفي وسطها الميثود اللي سميتها اد، ونزيدو بها الكلاس ديالنا. يعني شنو كنقصد؟ نقول ليه التايتل ها انتما اليمنت، ها هي الخاصيه كلاس ليست دوت اد، ما عندك فين تجي. ها انتما كلاس ليست، ها انتما كلاس ليست، يعني الليسته ديال الكلاسات. تيقول لك هو مالها، كتقول لي زيد لي فيها مثلا، اجيو نزيدو فيها مثلا، نزيدو فيها الريد. شوف هنايا راه غلط انك تكتب النقطه ديال الكلاس، لا كتب السميه ديال الكلاس بدون نقطه. ونجيو للسيف ونمشيو نديرو الريفريش ديالو، نشوفو هذا واش غادي يتلون لينا بالاحمر ولا لا. يعني شكون اللي غادي يلونو بالاحمر؟ هو الكلاس اللي سميتو ريد اللي عنده الخاصيه كالر ريد. ها هو فين زاد لينا الكلاس ديالنا. قلت لكم تقدر تزيد كلاس او عده كلاسات. اجي نزيدو كلاس واحد اخر من جهه الفاصله، غنقول ليه ثاني مثلا بوينتر، يعني الكلاس اللي عطينا بوينتر اللي عطينا الخاصيه سميتها كارزر بوينتر. نديرو ريفريش، ها انتما ملي غنقرب ليه غيعطي بوينتر. نديرو عليه السيليكت، ها انتما اش كتلاحظوا هنايا انه زاد لينا الخاصيه اللي سميتها ريد، وزاد لينا يا ربي زاد لينا الكلاس اللي سميتو ريد، وزاد لينا الكلاس اللي سميتو بوينتر. وكانت هاجي هي الكلاس ليست دوت اد. مزيان، تخيل معاك ليه هنايا بيربل، غيزيد ليه الكلاس اللي سميتو بيربل اللي كيعطي الكالر بيربل. ها انتما كما كتلاحظوا. اش هي الخاصيه الثانيه اللي عندنا؟ الخاصيه الثانيه اللي عندنا هي العكس. دابا زدنا، دابا بغينا نمسحو، كتقول لي كلاس ليست، ها انتما كلاس ليست دوت ريموف. شنو غادي يمسح؟ كتمرر فيها حتى هي كلاس او عده كلاسات، يعني بحال الاد. هي هذيك سميتها اد زيد، وهذه سميتها ريموف. ها انتما غنسخ ثاني هادشي كما هو هنايا، وغادي نحطو هكا، وغادي نقول ليه هاد المره مسح اش غادي يمسح هاد الكلاس من العنصر، من هانتوما من العنصر. يعني هادي كانت هي الخاصيه اللي سميتها الريموف. دابا حنايا شنو زدنا هنايا؟ زدنا لو بيربل وزدنا الكلاس اللي سميتو بوينتر. غادي نجي تحت منه غنقول ليه مسح ليا الكلاس اللي سميتو بيربل. غنقول ليه هنايا كلاس ليست، هانتوما زدناهم وغادي نمسحو واحد الكلاس من داكشي اللي زدنا. نشوف واش غادي يبقى بوينتر بوحدو ولا لا. احنا نقول ليه ريموف، غنقول ليه مسح ليا البيربل. هانتوما غتلاحظوا ان التلون ديال الاتش 1 غادي يرجع كحل. علاش؟ حيت ما بقاش عنده واحد الكلاس سميتو بيربل، بقى عنده الكلاس سميتو بوينتر. مزيان، غادي نجي نقول ليه مسح ليا تا بوينتر، هانتوما بوينتر. وغادي نقول ليه مسح ليا تا هانتوما بوينتر. شنو طرا هنا؟ وغادي نجي نقول ليه هنا مثلا مسح لي التايتل. التايتل اش نديرو به اللي شدينا عن طريق باش تجينا عن طريق الجافا سكريبت. ها انتما غيخلي لي الكلاسات ديالو خاويين، يعني تيقول لك ان الاتش 1 الكلاسات ديالو ما بقى فيهم والو. يعني هذه هي الميثود اللي سميتها ريموف، يعني اد كتزيد ريموف كتمسح. مزيان، دابا غادي نمشيو للميثود الثالثه عندنا. اشنا هي الميثود الثالثه عندنا؟ قال لك الميثود الثالثه اللي عندنا هي element دوت كلاس ليست دوت ريبليس. يعني ريبليس اش؟ كيقول لك عطيني الكلاس، انتما كيقول لك عطيني كلاس القديم وكتمرر ليه الكلاس الجديد. يعني شنو كان يعني تعطيه الكلاس القديم وتعطيه الكلاس الجديد؟ هو انه كيشد انتما كتبوها ثاني هنايا، كيشد الكلاس القديم وكيعوضو باش بالجديد. يعني الجديد هو اللي تعوض بلاصه القديم وكيعوضو بالجديد. يعني اجي نجيو مثال تطبيقي واش تبان لينا. حنا دابا هنايا تخيل معايا اننا زدنا لهنايا البيربل. انا ما بقاش عاجبني، شوفوا ركزوا معايا،
انا غادي نمشي لهنايا غادي نلاحظ انه تزاد عندنا كلاس بيربل، يعني هذا غيولي بالبيربل. انا ما بقاش عاجبني البيربل، بغيت نوضو بالريد، يعني بغيت نحيد البيربل ونقول ليه تجي لبلاصتو الريد. شنو غادي تقول ليه؟ غنقول ليه بكل سهوله هكا تايتل، ها انتم شنو نقول له، غنقول ليه تايتل دوت اش دوت كلاس ليست دوت اش دوت ريبليس. ها انتم ريبليس، يا ربي ريبليس قال لك عشيني القجيم هو البيربل. انا ما بغيتش باقي البيربل، ما بغيتوش، بغيتو يتلون بالريد، ونقول ليه بدلوا لي بالريد. دابا اجي نشوفوا الاتش 1 ديالنا واش غادي يتلون بالريد ولا لا. ها انتوما ولا مشينا شفنا الكلاسات اللي عندنا اش كنلاحظوا هنايا، كنلاحظوا انه عندنا التايتل والبوينتر والريد. فين هو البيربل تحيد. علاش تحيد؟ حيتاش روبلاسا الكلاس اللي سميتو ريد، يعني بهذه السهوله. مزيان، تخيل معايا بغيت نردو تاني كي كان هادي، غنمشي تاني تحت هنايا ونقول ليه التايتل، ها انتما كلاس ليست. وهادشي ان شاء الله ملي غادي يجيو البروجيات غادي يبان لك كل حاجه علاش نخدموها والاهميه ديالها. يعني هاد الكلاسات راه مهمين انك تشد كاع الميثود ديالهم. غنقول لك هي الريبليس، انا ما بقاش عاجبني الريد. دابا اش عندنا هنايا؟ الريد غادي يجي عند الريد غادي يحيدو غادي يروبلاسيه بالبيربل. تخيل معايا نقول له حنايا شي حاجه ما عندناش دابا. ها انتما غنجي نجيو لهنايا مثلا نقول ليه البيربل، ها هو مال البيربل قال لك مالو. لا دابا الريد يا ربي غنقول ليه الريد مالو، نقول ليه عوضوا ليه بالجريد. واخا حنا ما درناش واحد الكلاس سميتو الجريد، واخا غادي يخليه خاوي حيت ما عرفتش حتى شي خاصيه بس اس اس. ها انتم شنو دار؟ جا الريد حيدو هو عوضو بالجرين، يعني هادي هي الريبليس بكل اختصار. دابا عندنا وحده اللي غتخدم بها حتى هي بزاف، اللي هي عباره عن element. ها انتم element دوت كلاس ليست دوت تاجل. هادشي بغيتكم تركزوا معايا فيها. تاجل قال لك كتمرر لي هنايا واحد الكلاس، ماشي عده كلاسات، لا كلاس واحد، كلاس نيم. يعني شنو كتقول ليه؟ شنو كتعني تاجل؟ دابا انا قلت لك مثلا قلت لك سلجيك الساوي تاع الضو، وقلت لك ان الضو طافي، شنو غادي دير؟ غادي تشعلو. الا كان الضو شاعل شنو غادي دير ليه؟ غادي تطفيه. يعني هاد التاجل كتعطي انت واحد السميه تاع واحد الكلاس. الا مشات يعني كتسويتشي بين الاد والريموف. يعني مثلا انت قلتي ليه، ركزوا معايا، قلتي ليه مثلا واحد الكلاس سميتو ا، غادي يمشي للعنصر ديالك، غادي يتشيكي الا كاين ا شنو غادي يجي ليه، شنو الا كاين، الا ما كاينش ا غادي يزيدو، ولا كاين ا غادي يمسحو. يعني تخيل معايا قلتي ثاني بي وانت عندك هنا بي، شنو غادي يجي؟ قلتي ليه الطاقل الا كاين بي غادي يمسحو، ولكن الا ما كاينش غادي يزيدو. يعني الا شعل الضو طفيه، الا طافي الضو شعلو. اجي نجيو مثال تطبيقي واش يبان لينا اش كنقولوا. انتما اجي نجيو لهادشي كومونت كامل. شوف غادي نمشي انايا للفايل، ديال سميتو، غادي نمشي للفايل ديال الاش تي ام ال ديالي، وغادي نزيد هنايا واحد الكلاس. هاد الكلاس سميتو مثلا الريد، ها هو كلاس الريد. وغادي نقول ليه هنايا ها انتما بغيت تلون بسميتو بريد. مزيان، انا شنو غادي نقول ليه؟ غادي نقول ليه التايتل دوت تاجل. انتما تايتل دوت كلاس ليست تاجل، كلاس ليست دوت تاجل. اجي نوريكم دابا واش غادي يجي قبل ما يجي. حنا غادي نتخيلوا راسنا هما هاد الميثود. قلت ليه الريد شنو غادي يدير؟ غادي يمشي لهاد العنصر ديالك، غادي يلقى واحد الكلاس سميتو الريد. شنو غادي يدير ليه؟ غادي يحيدو. يعني بحال درتي ليه كلاس ليست ريموف. ها انتم شوفوا واش غادي يجي. دابا قلت ليه الريد، وهاد الريد كاين اصلا كاين. يعني غادي ندير ريفريش غتلاحظ ان الريد طار. مزيان، شوفوا دابا ما غيكونش الريد. شنو غادي يدير دابا؟ الريد ما عنديش، غادي يمشي لهنايا غادي يلقى واحد الكلاس سميتو التايتل. يعني الريد ما كاينش، شنو غادي يدير؟ غادي يزيدو، غادي يجي ليه اد. هادشي اش قلت لكم تي سويتشي بين الاد والريموف. ها انتم شوف غادي نمشي ندير ريموف، يا رب نمشي ندير ريفريش. ها هو زاد لينا الريد ديالنا. اجيو نعاودو اخر مره. عندنا الريد ها هو تي سويتشي. دابا الضو شاعل شنو غادي يدير؟ غادي يطفي. ها هو الريد غادي يحيدو. ها هو الضو تاهي طافي، ما عندناش الريد، وقلنا ليه كلاس ليست تاجل ريد. الضو طافي ها هو غادي يشعلو. وبهكا كنكونوا شرحنا الطاقل ديالنا بكل اختصار. يعني عندما الا كاين حيدو، الا ما كاينش ديرو. انتما بكل اختصار.
دابا اخر خاصيه معنا هي element دوت كلاس ليست اللي كتخدم في اف كونديشن دوت كونتينز. يعني شنو كنعني بكونتينز؟ كتقول لي هنايا كلاس نيم، وهذه كترد لك يا اما ترو يا اما فولس. يعني كتخدمها في اف كونديشن كترجع يا اما ترو يا اما فولس. وشنو كتعني؟ واش كاين هاد الكلاس، واش كاين هاد الكلاس ولا لا. يعني شنو كنعني؟ تخيل معايا دابا غنمشيو للكونسول اجي نسبقوا الكونسول، هذيك غنديرو مثال تطبيق عليها. غنقول لي مثلا تايتل دوت كلاس ليست دوت كونتنتس. يعني انتم غنقول لي واش كاين في هاد العنصر هذا واش عنده واحد الكلاس سميتو تايتل. غنديرو بحال هكا غادي نسدو، قال لك ترو، يعني هاد الكلاس عنده واحد الكلاس سميتو التايتل. اجي نقول له واش عنده واحد الكلاس مثلا سميتو ديسكريبشن مثلا ولا سميتو ريد. حنا ما عندنا حتى شي كلاس هنايا سميتو ريد. هانتوما التايتل بوحدو اللي كاين. هانتوما غادي ندير هنايا ريفريش، يعني زادو عن طريق الجافا سكريبت. ها هو داكشي علاش كاين، ها هو زادو عن طريق الجافا سكريبت حيت طاقل. اجي نقول له مثلا شي حاجه اخرى مثلا ريد جوج، هانتوما غيقول لك فولس. تخيل معايا قلتي لي مثلا ديسكريبشن، عندما غيقول لك فولس. يعني حنايا غنجيو نديرو هنا واحد الاف كونديشن، غادي في هنايا نديرو واحد الاف كونديشن. غادي نقول لها التايتل الا عنده في الكلاس ليست ديالو الا كيحتوي على واحد الكلاس، هانتوما كونتينز، الا كيحتوي على واحد الكلاس سميتو مثلا الريد، دير ليه ريموف حيدو. احنا دابا بينا نديرو بحال الخدمه ديال الطاقل، حنا بنديروها براسنا. دابا غنقول ليه مثلا التايتل دوت كلاس ليست مالو دوت ريموف، يعني الا كاين حيدو ريموف. انتم ريموف اش غادي يمسح؟ غادي يمسح الريد. إلس يعني ما كاينش، شنو غادي يدير؟ غادي يقول ليه تايتل دوت كلاس ليست شنو دوت اد بهاد السهوله. اش غادي يزيد؟ غادي يزيد الريد. احنا دابا حنايا ما عندناش يعني غادي يزيدوا. حنايا غادي ندير بحال هكا غادي يزيدوا. تخيل معايا غادي نمشي انا نجي هنايا الريد نشوف واش غادي يحيدوا. حنايا غنديرو هنايا الريفريش، ها هو حيدو اعتمادا على اف كونديشن ديالنا. يعني الا كاين عنده واحد الكلاس كيساوي الريد مسحو، الا ما كاينش زيدو. يعني هادو هما الخصائص ديالنا بكل اختصار. اجي نديرو مراجعه شامله للدرس. قلنا element دوت كلاس ليست هي جيب ليا كاع الكلاسات اللي في داخل هذا العنصر. قلنا لينك يعني تيجيب لك الطول ديال العناصر اللي عندك، يعني الطول ديال الكلاسات شحال من كلاس عندك. هنا تيجيب لك القيم، يعني كيجيب لك الفاليو ديال هاد الكلاسات. الميثود قلنا عندنا اد اللي كتزيد لك كلاس، ريموف اللي كتمسح كلاس، ريبليس كتروبلاسي كلاس بكلاس، والطاقل كتسويتشي لك بين واحد الكلاس. يعني هاد الكلاس الا كاين حيدو، الا ما كاين زيدو. هاجي كتروبلاسي بين الاد او ريموف. قلنا اخر وحده هي الكلاس ليست دوت كونتينز اللي هي يعني واش هذا العنصر كيحتوي هذا الكلاس. وقلنا انها كترجع لك اما ترو او فولس، وكتخدم في اش؟ كتخدم في اف كونديشن. انتم كتخدم في اف كونديشن. وبالنسبه لهادشي اللي نكتب هنايا في النطبه ان شاء الله غادي نخليه لكم في الديسكريبشن. وكنتمنى انكم حققتوا اكبر استفاده من الدرس، ونتلاقاو في درس اخر ان شاء الله.